وأنا سام، هل فقدت الأمل بأن تصبح غنيا؟ هل تريد أن يصبح لديك أموال وتشتري فيراري وتشتري مزيد من السيارات وتشتري يخت وتشتري قصور وبيوت؟ هل فقدت الأمل من أن تصبح غنيا وتتزوج؟ أنا أعلم عزيزي المتابع وأنت تتابعني، أنت تريد أن تحصل على المال وتتزوج. هل فقدت الأمل من أن تصبح مشهورا زيادة وتصبح لديك الأموال الكثيرة؟ لقد وجدت لك الحل. ربما الحل لا يعجبك وربما لا يعجب مبدأك، ولكن سوف تحصل على المال. لديك طريقتين عزيزي المتابع وليس طريقة واحدة، لأنك تعرف أنني كريم. جبت لك حلين. الحل الأول هو أن تقوم بصناعة عملة رقمية باسمك وبعدها أن تنشرها، وبعدين العالم تشتريها، بعدين أنت تأخذ الأموال وهكذا يصبح لديك أموال. ولدينا أمثلة كثيرة، أمثال أبو فلي. أم لديك الخيار الثاني وهو القمار. قمار. كيف حرام، ما بيصير كيف تلعب قمار. في عندي مشايخ بيحللوا لك هذا الامر، وهذا الامر لقد وقع فيه صاحبنا وعزيزنا وشخص انا بتابعه من صغري، وكنت بحلم لما اكبر اصير مثله واصير مشهور مثله، ولكن يعني he's broke my heart برو. لهيك اسمه وقعت رسميا. يس. لا مش ستيك فورمولا 1، انا بحكي ستيك جامبلينج. يس. احكي لك شغله، هذا السؤال بده تبرير. اوكي، هذا مش تبرير انه اللي بنعمله صح ولا اي شيء، بس يعني فيها نوع من مش انجبرت ولا اضطررت يعني. لكن شو لا هي صارت بوقت صعب يعني صارت بوقت كثير صعب. صعب. يعني حشرت اسمع اقول لك نحن كنا موجودين، شباب كانوا موجودين قاعدين، ما صدق. قلت لهم بدي اروح وقتها، قالوا ما مستحيل. قلت لهم ما رايح وقتها، خلاص حطيت بالزاويه هيك يعني. يا مش مجال، يا باكل خرا يا باكل خرا يا باكل خرا يا بتوقف. يا باكل خرا يا بتوقف يا عشان اهدي الامور بوقتها. في بعض. نعم عزيزي، انه ماركو حبيب الملايين والجماهير بيلعبوا قمار يعني عادي، ايزي بيزا وبيعرف انجليزي، والزلمه اعترف بلسانه مشان ما تقولوا لا انت عم تكذب عليه، هو ما قال هيك، انت عم تكذب، انت بس بدك تركب على المشاهير مشان تاخذ مشاهدات وتاخذ مصاري. انا بقول لك ايه اكيد يعني بدي مشاهدات، لكن شو بدي انا هو ماركو بيلعب قمار. طبعا اللي مو فهماني سالفه بقى، ماركو عمل عقد مع انتقل لشركه كيك، وهي منصه بس الالعاب وبس البثوث بشكل عام. وبهي القاعده في كتير اشخاص بيلعبوا قمار. يعني انت لما انت اذا بدك تنجح بهاي وتجيب مصاري كتير بتلعب قمار. امثال مثلا ايدن روس، وهو اشهر انسان بيلعب فيها قمار واكثر انسان بيطالع من وراها مصاري هو ايدن روس. وطبعا حتى ايدن روس انه قال لا، هو الزلمه لكم ايدن روس يهودي، وقال الزلمه انه لا انا حرام يعني حرام. ايه قال حرام يعني حرام اكمل بهذا الامر. يهودي ايه قال حرام. وفي اشخاص طلبوا منهم يلعبوا قمار مثل سنيكو، اللي بيعرفوا اللي بيتابع اجنبي بيعرفوا سنيكو، طلبوا منه مقابل 50 مليون انه يلعب. 50 مليون دولار، ايه 50 مليون دولار عزيزي المتابع، ارقام بالهبل. بس هو رفض هذا الامر لانه الزلمه اسلم وقال حرام قطعا، ما في جدال حرام. ولكن عزيزي ماهركو انه بيبرر لنفسه انه صارت معه مشاكل. ماهركو انت زلمه اوعى مني واكبر مني، وانت يعني معلم افهم مني كمان، خايض بالحياة أكثر مني وعلى عيني وراسي، ولحد الآن بحبك يعني مشان ما تاخذ كلامي بشكل سيء. ولكن ماهركو أنت المشكلة مو فيك، بتلعب قمار معلم على الخفا، ما حدا زعلان. بس برو أنت في عندك مشاهدين وفي عندك أطفال وفي عندك، وأنت عرفان راح يقلدوك، وأنت روجت له لهذا الأمر إنه أنا بس وقعت بمشكلة بعمرة بالإسلام بالدين يعني بشكل عام. ما في اي شيء بيجبرك انه تروح تقوم بالحرام والله لانه مجبور. ليش مجبور؟ والله علي مصاري. طيب فيك تطلعهم باكثر من باب، لا بس هذا اسرع باب، ما بيصير. بس ماهركو في شيخ افتاله، بتعرفوا لهذا الشيخ؟ سألت الشيخ وقال حلال، هذا هو. لا بقول لك مجبر ولا تبرير ولا صح، بس اللي صار ومجبر عليه عكس غيري. سؤال يعني مهما صار الحرام حرام. سألت مفتي بس عشان تعرف انه الظرف كثير كبير، انت ما بتعرف فيه. مثل القصه مو قصه بس عبد الرحمن، ترى عده تراكمات والله العظيم. اي اقسم برب العالمين اني سالت شيخ مفتي في الاردن، رحت له الظرف روم اي تو زي، قلت له صار معي 1 و2 و3 و4
يا بصير معي يا 1 يا 2 يا 3 يا 4. قال لي اذا زي ما انت شرحت لي اياها بالضبط وما كذبت علي، قلت له انا جاي اسالك ليش اكذب عليك يعني؟ انا جاي بدي فتوى بالاخر. قال لي اعملها شريطه ان تتوب بعدها، شريطه انك تنبه. لا حمودي بروح امك، لا مو هيك خويي، اعملها بعدين بتوب. لا هي جديده هي برو والله العظيم لو انك ضالل على الجمله اللي قبل، لانه حرام وحرام خيو، لا انا مجبر ولا شيء ولا سالت مفتي ولا شيء، وروحوا خروا. والله العظيم انه انا بتفق معك، حريتك الشخصيه اخي بدي اقول لك، واللي ما بده يتابعك لا يتابعك، وانتهت القضيه، ما في داعي لا يسبوك ولا يغلطوا عليك. بس تقول والله بعملها وبعدين بتوب، لا هي انت هيك انت لقيت لهم تبرير جاهز للاطفال يعني، وخاصه اللي ما عنده علم يعني. انت كبير بالعمر وانت بتعرف اكثر من غيرك يعني صراحه يعني، انت فيك تقيم الوضع يعني، ما في داعي. بس الطفل او الشاب اللي عم يتابعك صغير خلص بيروح بيعمل اي شيء معلم، بيعمل كتير شغلات مو بس هي الشغله، وبخلك بعدين بتوب. طيب واذا ما كان في بعدين خويي شو بدي يصير؟ لهيك مهركم ما في اي حجه يعني، ما في اي حجه. واكبر مثال بيصدق كلامي انه انت جاي عم تبرر لنفسك وعم تبرر للمتابعين لانه خيفان من ردة الفعل تبعهم القوية. هذا الفيديو أصعب أيام حياتي 3 أحكي لك إياهم عشان تحس بالشعور اللي أنا فيه. يوم وفاة أبوي، الله يرحمه يا رب ويجعل مسواه جناين النعيم. ويوم هذاك اليوم وامبارح. تمام شباب مشان ما اطول عليكم، هو بالمختصر انه في الزلمه عم بيقول انه 3 اصعب شغلات مروا بحياته هن 3 شغلات، هي وفاه ابوه طبعا الله يرحمه يا رب، صعب كتير ويصبره يا رب. السالفه الثانيه هو لما تم نصب عليه من واحد كويتي، وهذا اللي ادى انه يروح يلعب بالقمار مشان يوفي الديون اللي كيك إلى عليهم مصاري يعني، وهي الامر اللي عم يقول لك انه اللي جبره يروح يلعب. والشغله الثالثه بيقول انه هو لانه لعب بالقمار وهي صعبه عليه انه ما بده يقوم بهذا الامر ويخون متابعينه. بس هاي الشغله الثالثه ما بتبرر لك حتى لو شو صاير كلياتها، بس انت عم تعمل كل هذا الامر مشان تلاقي تبرير لنفسك، ومشان المتابعين تبعك يتعاطفوا معك، والمتابعين تبعك ما يقدروا فيك، ولانه صار في عليك هجوم كبير. بس خلونا ندقق على شغله وحده، طيب ليش الهجوم بس صار على ماهركو؟ حتى انا شفت له فيديو صايب وعم يتحول الزلمه بعد ما صار عليه هذا الهجوم يعني، شوفوه والله ببكي. طبعا هي اثار الاشخاص اللي بيلعبوا بالقمار يا شباب عادي، لهيك انا عم اقول لكم لا تلعبوا لانه شايفين حالي وضعه صعب كتير. بس صدقا ليش صار تهجم بس على ماهركم، مع انه رغم في كتير اشخاص يعني، الزلمه هو قال انه في كتير اشخاص اذا بدي اذكر اساميهم بدها تصير مصيبه، بس صار الهجوم بس على ماهركم. هذا ما عم برر له انه هو مو غلطان، لا هو غلطان لانه هو اكبر مني. بس خلينا نشوف هذا الفيديو. وأعطيك الأسامي اللي طلبت مني عقد من الموقع، شعر راسي أنا الأصلع بوقف، بس الله ستر عليهم وأنا منعتهم، فبنكتفي لهون، مش داعي نذكر أسامي. تمام؟ كثير فوق ما تتخيل. في ناس لما شافت ردة فعل الجمهور العنيفة وهي كانت بدها عقد قلبا، الله يسامحكم، وأنا اللي مانعكم، أنا اللي منعتك، أنا اللي منعتكم. طيب خلاص الموضوع اللي بدك تعمله صح؟ لا، بس الله يسامحني، ادعي لي بالمغفرة. اللي بتهاب تبرير، هل هذا يعني انك تسوي اللي بدك تسويه؟ لا، والله يسامحني برضه، غلط اللي بعمله غلط، والله ما نبعه ومو حابب ومجبور عليه. حبيت تصدق صدق، ما حبيت تصدق طبك مرض بعد كل هذا الشيء. طبعا بهذا الفيديو هو عم يقول انه في كتير اشخاص كانوا بدهم يعملوا العقد، بس ماهركو هو اللي منعهم بالبداية، بعدين صارت معه هاي المشكلة والزلمة اضطر انه يقوم بهذا الامر. بعدين هدن، بما انه انا فهمت هذا الكلام واغلب العالم يمكن ما فهمته، هدن نفسهم الاشخاص صاروا يشمتوا فيه انه ها شفتوا ليك طلعوا ماهركو عم يلعب قمار، وهذا الشيء ما بيصير يعني، وانتم بتعرفوا انه هو الزلمة كانه مانعكم على هذا الامر، وصارت معه ظرف يعني. انا ما عم برر له، بس لقلك ماهركو عيوني انت خدها من اخوك الصغير، تمام؟ انت عم تقول انه انا ما عم برر لنفسي، وهي كتير حلوه منك، هي كتير حلوه انت، رغم انه في مقاطع خبصت فيها انه يا شباب ترى انا مجبور وهذا حرام يعني، وزلمه ما عم تبرر له انت لهذا الامر، تمام؟ وهذا حلو منك. بس في عندك نقطه انه ليش العالم عم تهجم عليك؟ لانه هن كانوا حاطينك بمكان اعلى برو. الهجوم بيصير على قد المحبه يعني، ضرب الحبيب زبيب يعني، بيصير على قد المحبه. اكيد انا ما راح اروح عند ضحى خليفي اذا كانت عم تلعب قمار واقول لها ها ضحى خليفي عم
بيلعبون قمار، ما هي كلياتها فساد بفساد، وجودها على السوشيال ميديا بحد ذاته فساد. اذا بتقول بونسوا بكون عم تحكي فساد، اذا بتقول السلام عليكم بكون عم تنجس الكلمه. نحن متفقين على هذا الامر، بس انت انسان تختلف، انت تختلف يعني العالم ما اخذتك قدوه، لهيك بده يصير عليك هجوم. بس تقلكم في سالفه انه في كتير اشخاص كمان العالم ما اخذتهم قدوه، بس ما صار الهجوم مثل ما صار على ماهركو، مثل ياسام، مثل رايدن. ايه لعبت على البس قام خسرت شي 9000. حلو. لا مو حلو فسكرت البس ابدا، مو حلو. ورحت على الاوف لاين كمان خسرنا 2500. حلو. جيت بدي اسكر قلت اليوم قفلت خالص ما عاد العب. فضلينا قاعدين انا وسيهان عم تفرجيني ايش فيديوهات الناس شلون تربح وكذا. فقلت لها العبي بس ب $200، بس ب 200 العبي. تقول لي يا رايدر حنخسرهم. قلت لك العبي بس $200. حطيت $200 طق $7000. عوضت الخساره كلها. اذا هذا مو ترويج واشر من الشرور، هذا شو اسمه؟ هل تعلموا انه انت يا رايدون بهذا الفيديو تبعك واللي حكيته هذا الكلام تبعك، انت انجس من ضحى خليفي، وانجس من كل شيء بيطلع على تويتر على التيك توك، وكل شيء بينشر فساد على التيك توك من لما عملوه لحد الان، او الساعه العن كمان من اللي بيعملوا هي تبع المصاري الرقميه ومن هالامور. تعرف ليش؟ لانه هلا الكل راح يصدقك، والكل راح يروح يلعب قمار، وهو من ورا 200 صار 2000 7000. واو واو واو، الكل بده يروح يعمله، والكل راح يخسر اموال طبعا، لانه انت عاملين معك عقد، وكل الاموال اللي بدخلها راح اعطيكم هي السالفه انتم ما بتعرفوه. كل الاموال اللي بيدخلوها هي عباره عن اموال وهميه، والمصاري اللي بياخذوها هن من الشركه من التعاقد، بيتعاقدوا معهم مثلا ب$1 مليون $2 مليون مشان يروجوا، وهن على اساس بيخسروا بعدين بيفوزوا مع برو. كلياتها مسخره. لا حدا يتبع هاي الامور لانه كتير وسخه، وما صار عليك الهجوم اللي صار على ماهركو. حتى ماهركو عم يذكر في اسامي كتير، مثلا مثل هاي الاسامي انتوا راح تنصدموا. ماهركو ورايدن. طب ما هو ابو غازي ليش ما حد جاب سيرته؟ وفلان ليش ما حد جاب سيرته؟ هذا حبيبي طبعا ابو غازي، بس الاسم بيجيبش مشاهدات يعني، فبتقول ماهركو ورايدن. طب ماهر لسه ما بلش لسه ما بلشت. انا ليش حطوا توني بالحبل وماهركو ورايدن؟ طب رايدن بلش ما بلشتش، أنا ليش حاطيني بالموضوع؟ فإذا كان قصدك مشاهدات فأنت دليت الناس على الشر، وإذا كان قصدك خير فبارك الله فيك. وأنا بترك عند هذا الكلام راح يطلع يحكي عنك. طبعا بده يطلع يحكي عني كذاب، ولا شو بده يطلع يحكي؟ يطلع يقول صادق. أنا حلفت إذا هو، وهذا الفيديو هو اللي بيثبت كلامي انه العالم طالع بس مشان المشاهدات. يعني لما عم ينتقدوا هني ماهركو لانه بيعرفوه والله ماهركو بيجيب لنا مشاهدات، فلان ما بيجيب لنا مشاهدات. انت لكن انت مالك ضد الفكره، ولا انك داير على المتابعين تبعهم، ولا انك داير على المتابعين تبعك انه والله جاي عم تنصحهم، بس انت مش بدك مشاهدات. والحمد لله انا الفيديو تبعي راح يشوفه ماهركو باذن الله، وراح يمدحني وراح يكتب لي تعليق، لانه انا ما غلطت عليه، بالعكس انا لانه بعتبره قدوه. انا كثير مزعوج منه، والعتب بيجي على قد المحبه. وطبعا مو بس ماهركو، في كتير غيرهم اشخاص عم يعملوا اسوأ منهم. لهيك انا لما بقول لكم انه لا ترفعوا سقف الطموحات، بس في سالفه انا بقول له اياها لماهركو، العتب بيجي على قد المحبه يا ماهركو، العتب بيجي على قد المحبه. اما اللي عم يطلع عم يسبوا، واللي عم يشتموا، واللي عم يخون فيه، واللي هاد حبيبي انت شو فرقت؟ انت اذا معتبره هو سيء، انت شو فرقت عنه؟ انت طالع مشان تنصحه، بتعطيه كلمه حلوه، بتعطيه كذا، ما بتتجه والله اولك شو عم تلعب قمار يا خنزير يا كلب، نحن ما كان هيك عشمنا فيك. بدي اقول لك بدي اخر عليك وعلى اليوتيوب وعلى القمار، بدي العب قمار، روح خريه. ما بيصير. لهيك انا رسالتي لماهركو بعد عن هذا الامر. وطبعا هذا الامر صار له زمان، يعني مو من قريب، يعني صار له اكثر من شهر. لهيك لا تعلوا سقف طموحكم بالمشاهير. طبعا هذا الزلمه يمكن الله كشفه لانه بحبوه. شايفين دن المشاهير اللي انتم بتحبوهم كلهم عاملين اسع افظع. انا الحمد لله قلت لكم، انا لما بدي اعمل شغله بعملها هون قدامكم، وانا بتقبل النصيحه. حتى اذا حدا طلع انتقدني بتقبل النصيحه بكل صدر رحب. نراكم في فيديو اخر. سي يو.